ضحية جديدة je pense. سمعت ذبانة الدور تغلقوا. مرحبا بك خويا. معاك l'inspecteur لوبا. بصح خويا العزيز كاش ما تبحر لك عندي ولا هكذاك ضرب فيا بالعين. مرحبا بك خويا العزيز، انا قلت نجي ندي la commande كاش ما تاكل ولا. مرحبا بك خو. مختص في المطاعم، بنة الماكلة والنقام. زارتنا بركة خو، دار دارك. 42 fast food، 62 قهوة، و98 restaurant. الله يبارك، ربي يزيد في مالك، تبان انسان ناجح. هاهم ليك الناس اللي ناجحين. الله يبارك، مرحبا بك. Restaurant Le Palais Bleu. دوكا تاع عمي حميد يخدموا très bien. كانوا يخدموا très bien، غلقت لهم. بالي ما يسعوهاش. كنت جاي لقيت واد الشيباني منه مسكين فاتح كوينيته صغيرة. تحت الهبطه عمي جمال هذاك شواي وش به؟ غلقت لهم كامل. بصح علاش؟ لازم نغلق زوج في النهار. لا لا عندك الحق، غلقت الاولاني خصك غير deuxième. يغلق صح معليش. ومسيو سانكوشي تاع قسنطينه علاش ما غلقتولوش؟ تضريش عليه، درتلوش. كل مرة وين يفتح يجي نهارو. يا جدك شتي شكون صدم علينا؟ ال contrôle. شكون contrôle؟ يا inspecteur لوبا هذاك اللي غلق كاع les restaurants تاع العالم. يغلق راسو ان شاء الله. يقول لك جاي شغل مغلوق، خلق بجا غلق روحو غلق، واش يشوف يغلق. اسمع لي، ما فيكش الماء ما يخرجش من الماء. على كل حال ما عندكش الفلوس في روحك؟ ما عنديش. لا لا شغل عندي شوية، ما عنديش. تبعني. وين؟ ندولو هذا. بصح البلا تاع الناس. راك خايف؟ لا لا خلاص. انا مانيش خايفة، امشي. اسمعي ال inspecteur لوبا ماشي بيت خالتك ولا. بصحتك بصحتك. شغل berger allemand دوك. عندي problème كبير مع هذا ال plat. علاه يا خويا علاه؟ واش خصو؟ واش كاين؟ البنه. اوف بصحتك تستاهل. هذه البنه قادر نغلق لكم على جالها. دوكا كيف قلت لنا بنه؟ لا لا تكون عباد كيما نتوما بلاصتهم العالمية. مكتوب مكتوب. واش تحب دير؟ الحمد لله. واش هو السر دابا؟ على باليش طيبناه زعما شغل normal. عرف la famille نخدمو من قلبنا، نحبو خدمتنا. بانوا لي ما فهمتونيش. واش هو السر دابا؟ على بالكم شكم ديروا هنا؟ خويا العزيز حنا كنا نقصروا معاك normal، انت مع روحك سخن طفيت علينا ضواوي وقعدتنا معاك هكذا. انا في شينا على بالي علاش انا لهنايا انا خدمت. طيب شينا لا طلعي. عرفت هذه؟ تصويرتي في عرس فضيلة واش اخويا عندك؟ التصويره تاع اختي هذه واش يدير عندك خو؟ ça va pas ولا؟ ما عرفتينيش؟ لا لا فوتوغراف. شوفي مليح، كون عندي صاحبي في فيسبوك. شتي شكون انت؟ حافظ كاتالونيا. ما تبانش تصاورك. بالك كان داير فيك. انت اللي طلبت دير لي في les j'aime. سمعت صاي لك في les j'aime. وهذا تصوري منين جبتهم؟ حاطها في الانستغرام كي وين جبتها؟ بصح شوف فيها مليح. يعني شوف ما شايف والو. والو مورا gardien. ديك في السطاد انت كنت لابس واحد تريكو احمر كنت تروش لي، ما شفتكش خوك. تعسكم كنت نروش لك. وهذه. هذه تاع اللي غلقت له دروك. كانت جات دالتنا خلاص. دوك هذو كاع البصمات تاعكم. هذه ما فهمتش تاع واش. يا خو هذه اختارها كنت مقلق شوية مع الدار بصمتها بصح برجلي. بس تمشي بالحفا. انا صبعي الكبير كي لقيت شوية l'encre في الارض. انا نحط لك البليده. قالت لك هذه خويا. هذه. باينة. هذه le 30 فيفري 2003. هذه ماشي فيفري ما فيهاش 30، كيفاش 30 فيفري هذه؟ في فرنسا c'est عندنا. المهم هذه 30 فيفري كيما قالت لك جاونا واحد القور باش ياكلوا، طيبنا لهم المقارون بالفرماج وعجبهم. واش من fromage؟ Mont d'Or. عاودو Mont d'Or. Finally عرفت السر تاع الماستر تاعي. حتى moto. شكون عنده moto؟ شاف حتى moto يطيبو كيما هو. لا لا اسمح لي العزيز، هو يطيب كيما حنا. حنا الاصل والباقي تقليد. عرفت شنو راح ندير؟ عندكم الزهر Mont d'Or. أول مرة نمد 5 sur 5. خلاص زيك صح، بارك الله فيك. لأول مرة نغرق مطعم واحد في الله. مكتوب واش حاب دير. أول مرة راك تمد لنا يعني enveloppe فيها دراهم ويعطيك الصحة. أقراها. Certificat de qualité. خير من الدراهم. الحمد لله. واحد كي يخدم نقول لك حاجة، شوف هاد ال certificat نحطها هنايا في الكادر نعلقها. يعطيك الصحة. دبانه. دبانه.